السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. ازيكم حبايبي؟ وحشتوني جدا جدا جدا. احنا طبعا كنا قايلين قبل كده في الفيديوهات اللي قبل كده ان احنا هنخش على ترويقات العيد. هعمل معاكم الغساله ديت النهارده وهوريها لكم هي بتشتغل ازاي يا حبايبي، لان انا اول ما اشتريت الغساله ديت غسلت عليها مره وبعد كده كنت عايزه ابيعها لان ما كنتش اعرف الطريقه بتاعتها الصحيحه يعني. فهوريها لكم النهارده هي بتشتغل ازاي وعشان تنضفي اللبس هتعملي ايه. هبدا كده معاكم. بسم الله. هتك يا جماعه على الزرار ده، هي كده بتفتح الغساله. لو انت عندك ميه سخنه او سخاء هتتك ساخن. الساخن اهو، يا بارد يا ساخن تابع ما انت حب. هنا برضو هتتك الدوره. انا بعملها على غسالة ايه التانية ديت. وهنا هتك مستوى المية 4 زي ما انتوا شايفين. وهنا الغسيل هتك 12. طبعا الاول كنت بعمل اول مرة عملت عليها كنت بتك الحاجات ديت كلها مع بعضها، غسيل وشطف ودوران سريع. فكانت يا جماعة بتغسل نوبة بتاخد ساعة وبتغسل نوبة وبتبطل على كده. بطلع اللبس كنت بنشره وكنت بلاقيه مش نضيع. فطبعا لما عرفت ان احنا بندوره دولت بس مستوى المية وبندوره الغسيل بس وبتتك هنا. دي اوكي يعني ان انت بتشغلي الغسالة، بس انا مش عايزة انزل مية. وبعد كده اما تيجي تبطل تعملي نفس الحركة تاني، تك هنا تشغيل وهتعملي الدورة تقيل او احتيادي زي ما انت عايزة. وهنا مستوى المية هتك زي ما انت عايزة برضو. المية لو شوية لبس صغننين هتك 2 3 زي ما انت حابة. وهنا هتك برضو لحد 12 والتكة تشغيل. كل ما هتبطل هعمل كده وكل ما هتبطل هعمل كده لغاية ما اخلص خلاص وحاسة ان الغسيل نضج. هتكها بقى في الاخر يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده تشغيل الدورة بقى. الدورة هتبقى غسيل تقيل. وهنا المستوى المية 4 انا بملاها للاخر يا جماعة عشان تنضف اللبس. وهنا 12. هبدأ بقى هنا حبة غسلت وشطفت وحشته في الحاجة هشتغل هنا على 2 على 2 هنا يا جماعة. وهنا هتك على مرة واحدة زي ما انتوا شايفين كده. وهشغل بقى دي اخر دورة ليه. هتشطف وهتنشف وتطلعوها ايه تنشر على كده. فهي كويسة وبتنضف، بس اعملي زي ما انا بقولك اغسلي حوالي 20 مرة 10 مرات زي ما انت حابة. تابع ما لبسك معاكي يعني نضيف متسخ هتعملي زي ما انا قلتلك كده عشان برضو ما تحضريش الحاجة واللي يجيب الغسالة مثلا يبيعها وكده. فانا بفهمكم الطريقة الصحيحة اللي تنضف لكم لبسكم وتحافظي على الحاجة عندك يعني. فانا هبدأ معاكم كده برضو واغسلها لكم واوريها لكم هي بتتغسل ازاي زي ما انتوا شايفين كده. هيبقى معايا فرشة اسنان يا جماعة عشان ايه تبقى سهلة ان انت تجيب الحروق. ومعايا مية ببريل او اريال زي ما انت حابة. هجيب الحتت ديت فرشة هتبقى صغننة يا جماعة. بصوا يا جماعة بتطلع الوسخ ازاي. الفرشة بتجيب يا جماعة الحاجات المخفية برضو. يعني هتاخد وقت معاكي شوية بس مش مهم. بصوا يا جماعة كده. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي. هيبقى معاكي برضو اسفنجي عشان ايه تغسلوا برضو الغسالة. احنا بنقول الفرشة الحاجات اللي هي ايه متدارية اللي انت مش هتعرفي تجيبيها.
طبعا مش هتنسوا تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس وتضغطوا اللايك. انا بقيت يا جماعه بعمل فيديو وانزله لكم كل يوم، يعني بعمله قبل ما انزله لكم بحاجات بسيطه، يعني الواحد بيبطل والله. زي ما انتوا شايفين الفرشه بتخش فين يا حبايبي. طبعا يا جماعه انا بشكر الناس اللي بتعلق لي، بشكرهم من قلبي، ربنا يخليهم لي اخواتي وحبايب، هما بيدعموني كده وبيفرحونا. زي ما انتوا شايفين كده يا جماعه، هناخده بديت الحاجات اللي هي تحت، اللي تعرفوا توصلوا لها بسهوله. ديت يا جماعه بتتخلع اهي. طبعا هغسلها، هحطها واغسلها معاكم، اغسل مكانها. طبعا يا جماعه هتبقوا شايلين كهرباء. بغسلها اهو. ديت يا جماعه مش هتعرفوا توصلوها بالسفنجة كده يعني اهو. بس الفرشه بتجيب الحاجات اللي جوه. زي ما انتوا شايفين اهو. اغسل لازم كل مثلا شهر تغسل الغساله غسله كده. بصوا الفرشه يا جماعه بتجيب الحاجات المداريه خالص ازاي. الحاجات اللي متعرفوش بقى خلاص خلصت بالفرشه، تمسكي بقى السفنجة، بلاش سلك يا جماعه عشان ما تجرحوش في الحاجه وتبوظوها. زي ما انتوا شايفين كده. كنت يا ماما هي غسلها صعب شويه يا جماعه عشان هي بتبقى فيها حتت معموله كده داخله لجوه زي الغطا اللي فوق كده، فاستحملوا يعني. بس الغسالات ديت بتريح مريحه وليها فوايد برضه يا جماعه. اما تمرة بتزهقني بحطها فيه، قعدت فيه واشتغل فيه. بصوا يا جماعه كده. كده يا جماعه كنت خلصت جوه، بس هشطفها لكم بره واوريها لكم. بس انا قلت اما اخد الغطا ده. بصوا يا جماعه السفنجة مش خشنه برضه عشان ما تجرحيش في الغساله. ممكن حطينا كهرباء يا جماعه على في الكهرباء. لازم نشيلها من الكهرباء الاول. طبعا يا جماعه معلش على صوت الاطفال. هتجيبوها بالفرشه كده يا جماعه. انا
حبيت اعمل لكم الفيديو ده يا جماعه، لان انا اول ما اشتريت الغساله دي غسلت عليها مرتين وكنت هبيعها. انتوا عارفين الحاجات دي اتفتحت وغسلت نوبه حتى عليها مره، وجيت تبيعها رخيصه لانها هتبقى مستعمله. فانا حبيت اعمله لكم عشان ايه تبقوا عارفين هي بتشتغل ازاي وبتنضف ازاي برضه. كده اهي حركوها كده يا جماعه، كانت اتركبت اهي. هركبها معاكم يا جماعه، بس هوريكم الغساله كده بقى عشان اغسل الغساله وهجيبها كده برضه. ما تعرفوش تجيبوا لي السلكه هتيجي لي، هتبقى سهله برضه. وغسلت الغطا طبعا يا جماعه. انا مش هغسل الجوانب بتاعه الغساله لان انا كده كده مركبه لها حافظه، يعني هي نضيفه اصلا. هوريكم الحافظه في الاخر. هشطفها يا حبايبي وارجع لكم. يعني يا جماعه انا خلعت دي غسلتها زقتها كده اهو، وشطفت الغساله بميه نضيفه وهمسحها زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الحته ديت يا جماعه لو جبتوها بايديكم او كده ممكن تتعوروا لان المكان ضيق، مش هتعرفوا. ده بتخبط في حلق الغساله اهو. طب هشيك بقى عليها يا جماعه واوريها لكم في الاخر. بكده يا جماعه اكون وبكده يا جماعه اكون خلصت فيديو النهارده. دي الجراب اللي انا شاريهولها يا جماعه ب45 جنيه زي ما انتوا شايفين. ما خدتش وقت معاكم والحاجه خلصت على طول، يعني خدت حوالي 10 دقايق وخلصتها. يا ريت الفيديو عجبكم وتكتبوا لي في التعليقات الطريقه ديت، يعني ان انا وصفت لكم كده حلوه ولا لا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.